السلام عليكم عسولاتي، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن حال وبصحه جيده. المهم يا الحبابات ديالي العسولات، ما غنطولش عليكم اليوم. الفيديو ان شاء الله ما يكون لا روتين لا فلوغ لا يوميات، غادي يكون ان شاء الله عباره عن واحد جوج وصفات خياليين وصفات يعني كما تقولوا ربانيين، وبالنسبه لي انا كنسميه دواء معجزه. يعني رهيب، دواء طبيعي بمكونات طبيعيين ومذكورين في القرآن. الحمد لله على نعمة الإسلام. الله يبعثنا مؤمنين ومؤمنات ومسلمين ومسلمات يا ربي يا ربي. خليكم معايا في الفيديو، ما نحرقش لكم مراحل. واللي وصل في هذه اللحظه هذه هنا يهبط هنا يدير واحد التعليق، واحد اشتراك وجرس. كيف ما كتشوفوا يا العسولات يا الغاليات، خدينا الشريحه ديالنا. اول حاجه غادي نفزقها في الماء، منها كتغسل ومنها كترطب، يعني باش ملي نطيبوها ما تقصحش معنا، ما توليش يعني يابسه وكارمه. خديت القياس ديالي كما كتشوفوا، فزقتها هي في الماء، خليها واحد 10 دقائق هكاك حتى ترطب مزيان وتغسل. وعندنا تويمه حمراء ضروري، رويصات يكونوا كبار، وعندنا زيت البلديه. دابا كيف ما كتشوفوا بعد ما صفيتها ورطابت، تشوفوا غادي نحاول نقسموها هكا، يعني نحلوها بحال الشكل ديال بحال الشكل ديال الخبيزه، يعني هكا بهذه الطريقه كما كتشوفوا. ونحطهم نفرق ونحط تنكملها كامله. والله يجيب الشفاء ان شاء الله يا ربي الناس كاملين. وصفه هذه معتمده عندي صراحه، معتمده عندي. يعني في الكحه هكا ولا الصدر تيحرق ولا الناس اللي تيضربهم برد وتيبقاو يعني يسعلوا ولا يكحبوا بزاف، اقسم بالله الا هذه رحمه من عند الله. والحمد لله التين راه مذكور في القران، الثوم مذكور في القران، زيت الزيتون مذكور في القران، يعني الزيتون مذكور في القران. الحمد لله وصفه طبيعيه وفيها شفاء ما نقولش لكم عليه. خليك لي يا سالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا سالي ونطير معاك بلالي. صافي شعرت البوطه كما كتشوفوا يا عسولاتي. غادي نضيف نص كاس ديال الماء ضروري. الماء علاش؟ باش ملي ندير داك الزيت كيطيب والشريحه والثومه ما يتحرقش لينا الزيت، يبقى حتى ينشف الماء. عاد كنعرفوا بان راه الشريحه ديالنا طابت ويعني شربات ديك الفوائد ديال الزيت وفوائد ديال الثومه. صافي ضفت الزيت البلديه تما على الماء، وغادي نضيف هاد التويمه. هنا غنزيد شويه ديال الزيت بان لي قليل، ما كتخسرش البنات، ولو تبقى العام كامل ما تخسرش، دار غير فواحد القرعه معقمه وتسد. صافي كنبداو نحطوا الشريحات ديالنا على الوجه هذا اللي لداخل باش كيشرب لينا هذوك المكونات. وصراحه غتجربوها وغترحموا لي الوالدين، هي معروفه يعني بزاف الناس كيستعملوها. بغيت نشاركها معكم لان لقيت عليها الراحه ودائما كنديرها. يعني حتى لولدي، والله حتى لولدي الا كان هكا مريض ضربو البرد وبقات يعني شدات فيه الكحه بزاف، كنعطيه في الصباح هكا على الريق وحيده واحد يومين 3 ايام، ما بحال كان كيكذب. هي ملي غادي ينشف الماء راه غادي يبان لكم، غتعرفوا بان مابقاش الماء، ما خصش يبقى فيها الماء باش ما تفسدش، يعني تصوف لنا ولا تغمال.
صافي هذه هي الوصفه. ملي بدا تغلي معنا غنقصو ونخليوها طيب على خاطرها طيب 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 حتى تنقص لينا الماء ما ينشف، وبقى لينا غير ديك الزويته، غير قطره الزويته والثومه طيبه والشريحه طابت وشربات دوك الفوائد، ديك الساعه كتكون جاهزه. هنا البنات انتر طون ما حد ديك الشريحه ديالي كطيب، حضرت لولدي الله يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم ما عز عليكم يا ربي، حضرت لي واحد بحال الهامبرغر يعني، ولكن غير صنع محلي كما تيقولوا. درت له كفيته كفيته وشويه الكيتشوب، هذا الخبيز هذا، درت له هنا شويه ديال الشلاضه الخس والخيار، درت له شويه الفريت وشويه المايونيز. هادو راه كانوا عندي كنجمعهم، كبيت له شويه ديال الكوكا هنا. يلا كول اولدي بصحه والراحه. خليك لي يا سالي ونطير معك ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا سالي ونطير معك ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. هنا البنات راه تعتبر يعني جاهزه، هانتوما كتشوفوا الماء اللي درت راه ما بقاش تقريبا، بقات غير الزويته، والزويته طاقه فيها الفوائد ديال الشريحه والفوائد ديال الثومه، يعني واخا تاخذوا منها كمعلقه في الصباح صغيره تشربوها رائع رائع. يعني كنديروا هكا معلقه كنحطوا فيها واحد الشريحه وطريف تاع الثومه وشويه زيت البلديه على الريقه البنات كتكال. ما نقولش لكم واخا نبقى نشكر حتى نعيا ما غاتيقونيش حتى تجربوها، وملي غتجربوها ان شاء الله غترحموا الوالدين والله. ونتمنى من ربي حتى واحد ما يتصاب بالاذى، وحتى واحد ما يعني ما تجي هاد السعله ولا هاد الكحه ولا سورتو دابا مع هاد الوباء. الله يحفظ السلامه. وهاد الشريحه راه كتقوي المناعه، الثومه حتى هي تبارك الله كتقوي المناعه وفيها فوائد كثيره، وكلهم يعني مسائل طبيعيه ومحببين ومذكورين في القران، يعني لا خوف منهم كما تيقول. صافي الوصفه ديالي راه جهزت تقريبا، نزيدها واحد شويه. عرفتي هاد الشريحه كيولي فيها واحد لوغو خطير البنات، واحد لوغو غزال غزال غزال. ما تخافوش من الثومه تقولوا راه الثومه ما نقدروش ناكلوها، ما غتحسوش بها. دابا راه كنحاول نقلبها. عسولاتي الوصفه صافي جهزات، نطفي عليها دابا نخليها واحد شويه تبرد. هانتوما الماء اللي درنا راه مشى، بقات غير ديك الزويته كما كتشوفوا. صافي الحباب ديالي كيف ما شفتوا هاد القريعه راه مغسوله مزيان ومعقمه ومسحتها بالخل ودرت لها لا فابور، يعني باش ندير فيها هاد المكون ويبقى نقي ومعقم ما نخافوش عليه. ونكبوا عليه ديك السويته. ويا سلام يا سلام، عندك هنا اون فارماسي محطوطه قدامك، هذه اون فارماسي، هذا ان ميديكامون ميراكل كنسميه انا، هذا الدواء المعجزه ديالي. صافي غادي نغطيوها مزيان ونحطوها في شي بلاصه هكا مضله، وبالشفا يا ربي. والله يشافي جميع المسلمين والله يحفظكم ويخليكم ليا تاج فوق راسي يا ربي. ولهلا يضر شي واحد ولهلا يصيب شي واحد بشي مكروه. دابا احباباتي العسولات غندوز معكم الوصفه الاخرى اللي هي بسيطه بسيطه بسيطه، غير باللفت الابيض، ودو بريفيرونس يعني من الاحسن ومن الافضل يكون اللفت طويل ماشي هذا، ولكن انا عندي غير هذا في الثلاجه. المهم كنشد اللفته هكا كنحيد ليها يعني هذاك الرويسات ديالها، كنغسلها مزيان مزيان مزيان، حيت الجلده انا حتى هي بغيتها لانها هي فيها افاده كثيره وفيها فيتامين كثير، واللفت راه خطير يعني الجهاز التنفسي والستر. كندوز البنات كنحكو في الحكاكه الرقيقه، هذه الرقيقه
حنا بغينا الماء ديالو، ما بغيناش اللفت، بغينا غير الماء. صافي كندوزو كنحكوها. الا عندكم شي روبوت يطحن هكا رقيق غير مت سميتو، كنا غنديرو معاها السكر كتير، غادي يطلق داك الماء اللي فيها وغيولي بحال واحد السيرو. المهم غنكمل الحكان ونرجع معكم. كيف ما كتشوفوا هلفيتها هي حكيتها. هنايا العسولات غادي نضيف يعني يا سكر كلاصي يا السنيده يا العسل اللي عندكم. ما تخافوش البنات من السكر، راه هذا غادي غير يداوي لكم كحه، ما تخافوش. وناس اللي مراد بالسكر يعني ما يديروش هذه الوصفه، ما ننصحكمش بها، لان هذا السكر مع الفزوقيه ديال اللفت غادي يطلق الماء وغادي يتخلط مع الماء ديال هذاك اللفت، وغادي نخليه واحد 24 ساعه غيطلق لنا داك الماء ديالو ودوك الفوائد ديال اللفت كلها غتنزل، غادي يولي لنا على شكل سيرو خطير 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 للكحبه، ما نقولش لكم. بعدا هاد جوج وصفات معتمدين عندي، الشريحه والثومه والزيت البلديه واللفت يعني مع الحلاوه، يا سكر يا عسل يا سكر كلاصي، المهم يكون كتير باش يطلق لينا الماء بزاف. صافي غادي نجي نحطها في شي حاجه ديال الزاج باش كونسونطرا لينا، تكونسونطرا ويطلق داك المويه ديالو كما كتشوفوا، ونغطيوه ونخليوه. قلت لكم يبقى 24 ساعه، لا غد غتلقاو داك الماء ديالو غتبقاو توركوا بحال هكا بمعلقه وتهزوا غير ديك المويه وتشربوه مره واحده في النهار، مع هذه في الصباح على الريق. وهذا حتى يعني الانسان حتى وسط النهار ياخذ معلقه، ولا في الليل قبل ما ينعس غير يشربها ويمشي ينعس. نغطيوها. بطبيعه الحال دائما الاناء سيكون معقم لان هذا الشيء راه دواء. صافي هادو هما الوصفات بجوج. هنا البنات راه لا غد يعني السيرو ديالي راه صبح واجد كما كتشوفوا. ها نتوما طلق الماء تبارك الله. صافي كنحاول نهزو غير ديك الميها، ما نهزوش داك الحشف ديال اللفت، وكنشربوه. ها نتوما وغادي ناخذ هاد الوصفه الثانيه حتى هي، كناخذوا غير وحيده هكا شريحه معها شويه الثومه ونهزو معها شويه الزيت وكناكلوها.